بسم الله الرحمن الرحيم منظمة الشام 30 8 2016 هذا الطفل في <applause> مدينة منظمة الشام تأسف <applause> السماء انظروا يا عالم يا اسلام يا مسيح يا امم متحده يا حقوق الانسان ضمير الشام 31/8/2013 اللجنه الامميه التي اتت الى هنا وعاينت القصف الكيماوي لم تنظر الى اطفالنا التي تموت بسبب نقص التغذيه من لم يمت القصف والحصار مات بسبب سوء التغذية الطفل عمار شاهد عيان 31 8 2013 مع ضمية الشام ولا زال العالم يتفرج